يعدم كبراتن كبرانن تملكتنا ملوء تحستو اتي ناي مدرق ذاتا دحري إذا حتصار مبرهي كقصليو نبرتن توكلتن هزبي كتما مغالا بربع مثل علوات عزت سراوي تقراي ذاتا نمقوار مدرق ذاتا كايدو منبارهم زذكريو كلهم قبو ملسي كبوزو قبوهم عمرار حدث اتا زي مركابهم سعي وقن اتي ناي مدرق ذاتا نعربي تقوت إرئيو يخن دامبر لموون ولا قواتهم نبرتن توكلتن كتما مغالا أبسعتهم تترخبو جنرال تادس وردن ميجر جنرال فسا كيدان ويقع في السهامان جسن زركبوهم لعلوات عمرار حدث اتاقن اي ترخبون جنرال يوحنس ولد جيرجيس ويقع جون مديد نسوم كم زي مصون اتي مدرق قدسلن ابستزارب اللقوان حنفشفش كفتر يرأى حراين ايقنا